مساء الخير ومساء العافية ومساء السعادة عليكم بنات، ونبدي فيديونا بالصلاة على محمد. اللهم صلي على محمد وآل محمد. يا حبيباتي شلونكن شخباركن؟ ورجعت وياكن بفيديو جديد. واليوم طبعا مسواق رمضان، وحبيت أشارككن بمسواق رمضان وروتيني اليومي اللي يعني شلون أصفي المسواق مالت رمضان وهيك شي. اي فبس يعني الصراحة يعني الفيديو صار كلش طويل، فسويته على جزئين ان شاء الله. هذا الجزء الاول، وان شاء الله باكر او عقبه ينزل الجزء الثاني بعد اذا فرغت وقدرت يعني امنتج ان شاء الله باكر انزله لكم. طبعا هذا مسواقنا طبعا جاب حليب وزيت وبزالية وشعرية وشنو طرشي سطل طرشي همين. وهذا والله هذا اليوم المسواق اليومي وياه جاب همين بصل وفلفل اخضر هيجي محتاجينه. هم كان ما عندنا وطماطة همين جاب ويانا. هذا بالله يوميات عادي يمتى ما كان نشتري طبعا. وحتى المسواق يعني همين احنا قلت لكم انه احنا كل ما يخلص المسواق مالتنا نتسوق، يعني ما نحدد الوقت مالته، لا اسبوعي ولا اسبوعين هيك، يعني لين ما خلص المسواق اقول لزوجي يروح يتسوق لنا. وهنا طبعا هذا سطل طرشي همين جايبه، وزيت همين، وسمش طبعا سمتي، وجايب بعد شنو لحم ودجاج طبعا. وبعد شنو جايب، وهم اكو شغلات طبعا ناسيها هو فذكرته فجابها لي يوم ثاني. الصراحة هذا امس، واليوم جاب لي البقية. اليوم جاي امنتج الفيديو، فيعني ان شاء الله الجزء الثاني راح اشوفكم البقية الشغلات اللي نساهن. طبعا ناسي هاي عندنا همين مربى مال تفاح ودبس الرمان، وقلت لكم وشعرية وشاي همين. وبعد شنو، واكيد كشمش وباقي الخضر همين جايب وياه، وخس. قلت لكم هذا المسواق اليومي، الخس وال يعني الباقي والبصل هذا يومي. وطبعا جايب همين كارتون مال تمر، تعرفون بعد رمضان احلى شي بيه التمر، واكيد همين ياخذ من عنده هو للدوام، فجاب كارتون كامل. اي هم يلا يكفي، لان ياخذ من عنده للدوام هو اصدقاء هناك ياكلون، وان احنا للبيت يعني زين من يكفينا. الحمد لله طبعا على كل حال. احنا ما ناكل هو، بس صراحة يعني هم بالدوام يحبون التمر هو وجماعته، فيحبون ياكلون تمر هواية، فطبعا الف عافية عليهم. فجاب كارتون، قالوا ان شاء الله لا اذا خلص همين عود اجيب بعد. وكنت جايب حليب همين للكاستر او المحلبي، وطبعا هو جايب حليب وناسي النشا والكاستر. وطبعا ناسي النومي بصرة، وناسي بعد شنو لبلبي همين ناسي، والفاصوليا. طبعا الفاصوليا طولنا بالكمية، بس صراحة ما تكفي، يعني ايش قد يطولنا احنا، يعني قليلة كميتنا فما يكفينا. وهنا همين جايب الفيمتو، اكيد ما يحلى رمضان بدون الفيمتو. جايب بطلين همين خليتن فوق على مود اخاف يوقعون، يعني تعرفون ساعة ينكسر. اي وبعد شنو قلت لكم، ولحم وسمك، ويعني هسه راح اقسم المسواق وياكم. فهنا ما اعرف الكاميرا شوي بقى يتوقف، ما اعرف ليش التصوير. اي بس شوية وعدلت. طبعا هنا انا حبيت اشوفكم يعني السمك انه تازة، تعرفون شلون تازة، تعرفون انه هذا اللغلوغ مالتهن او الخياشيم انتم شو تسمونه. يعني يكونن هيجي على شكل مارونيات، يعني اطوخ، يعني هذا تازة وبيه شوية طين، فتعرفون انه هذا بعد تازة، يعني صيد اليوم. اي فاذا شوية كانت بيها شلون يعني ابيض، فهذا يعني مو تازة، صار له هواي من صايدينه. المهم يعني حبيت اشوفكم واقولكم على هاي المعلومة، يعني خاف احد ما يعرفه. وهنا أنا طبعا راح اقسم المسواق، طبعا راح اخلي كل سمكة بعلاقة، يعني راح اسويه باكياس كله، اخلي كل سمكة وحدها اكيد، على مود شنو، على مود من اجي اريد اطلع للفطور، يعني اعرف شنو شلون اطلع وشلون، او طبعا كله جمعته بعلاقة وخليته هيجي، بس شنو كل وحدة بعلاقة، يعني حتى اعرف ايش قد اطلع، مثلا احتاج وحدة او اثنين. المهم هنا همين عندي اللحم. طبعا هنا نسيت نفسي ما لابسة
المعاصن. طبعا رحت لبستهن. وهنا طبعا اللحم جايب كل نص واحدة ف5 نصوص، يعني يصير طبعا كيلوين ونص تقريبا. فأنا أعرف يعني اللي يكفينا، فراح أقطعه كله وأخليه همين بأكياس. طبعا الأكياس أني يعني الصراحة لازم أفتحهن بيسولة. طبعا إن أنا راح أذبهن يعني هذني راح أغيرهن، عندي غيرهن أكياس، بس بعد هي سولة. بس آخر شي اثنين يعني قلت هساني المن جاي أفتح بين وآخذ وقت وتعب نفسي عليه، من هو أول وتالي راح أذبهن. العفو. فشققت آخر اثنين. فراح أطلع هنا عندي أكياس نظيفة جديدة، راح أقطع اللحم كله وأقسمه على همين على الأكياس. وأني همين أعرف شلون، يعني أعرف بعد تعرفون أم البيت تعرف ايش قد يكفيها وش قد تسوي وش قد تطبخ، تعرفون يعني تنهم بنات وتعرفون هاي الشغلات. وإنها من اللحم نقطعه كله وياكم أكيد يا رب العالمين. إن شاء الله ربي أشبع كل جائع، يا ربي اكسي كل مسكين كل محتاج، يا الله آمين يا رب العالمين. ويا ربي بهذا الشهر الفضيل يا ربي بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، آمين يا رب العالمين. ربي يحفظ عزازنا، احفظ أحبابنا، ويا ربي ارزقنا من حيث لا نحتسب. ويا ربي الأمانين اللي جاي نرجوك إنه تتحقق إن شاء الله. كل واحد محتاج إن شاء الله ربي يرزقه، وكل واحد عنده حاجة يطلبها من رب العالمين إن شاء الله. هاي الأشهر الفضيلة إن شاء الله كل واحد محتاج شي إن شاء الله يصير، بس ادعي وصلي وإن شاء الله رب العالمين أكيد ما راح يقصر ويانا. وأكيد رب العالمين كل إنسان ضامله رزقه وضامله عيشته وضامله كل شي راح يشوفه أكيد، والحمد لله على كل حال. طبعا ما نحب شو اسمه نقول احنا لا، اكيد طبعا الفقير لازم واحد شوية يعني هلا بالفقير. يعني احنا الصراحة يعني الحمد لله والشكر كل احنا فقراء عند رب العالمين، بس شنو نقول احنا احسن شوية من غيرنا. اكو غيرنا خطية يعني يحتارون حتى باللقمة، يعني انه ما عندهم يعني يشترون ويجيبون. فاحنا الحمد لله والشكر يعني رب العالمين رازقنا بهذا الرزق، واكيد راضين بيه والحمد لله والشكر. ولا رضيتم إن لأزيدنكم. بعد تعرفون انتو هذا الآية، وتعرفون انه كل ما نشكر رب العالمين، كل ما نشكر رب العالمين يعطينا أكثر وأكثر. وأكيد رب العالمين ما ينسى عبده، وأكيد رب العالمين غفور رحيم. وإن شاء الله أي إنسان يدعي وأي إنسان يلتزم بهالأشهر هاي، يعني واحد مو بس الأشهر بس، يعني أكثر شي هذين الأشهر يعني كلش يعني بيهن أجر هواي وعظيم. وأكيد هنا أنا شوف خلصت طبعا، وخليت كم قطعة بقت عندي هيجي شرحات خليتهن، قد خاف أحتاجهن مثلا أسوي بيهن كباب أو أي شي مثلا. وهنا شوفوا مثل ما جاي تشوفون همين كملت طبعا وضميته بالمجمدة. وعندي همين الدجاج همين هنا أنا راح أغسله وياكم. طبعا أنا ما صوت من قطعته بس من غسلته، وحتى من قسمته يعني على أكياس همين. يعني هنا أنا الصراحة صار دنيا ليل، يعني من الصبح بيومها من الصبح لليل والله، وصايمة همين. صحيح شوية تعبت بس يعني لين شوية أهمين أقضي وقت وهمين بس صليت الظهر وكملت ورجعت اشتغلت. طبعا هنا أنا همين أكيد قطعت كيل للدجاج، طبعا 5 دجاجات جاب زوجي، وقطعتهن كلهن وراح أغسلهن وياكم همينة. طبعا لازم كلش نغسله ونخليه بأكياس. فزين من ابني انطاني الموبايل على مود أغسل الدجاج وياكم إن شاء الله. طبعا عرك أنا وياه الصراحة، عرك يعني إذا أريد الموبايل هو يريد يلعب. بس إن شاء الله ما بقى شي راح أجيب موبايل إن شاء الله، راح أجيب لي موبايل على قدي وبالاقتصاد. يعني شو أسوي بعد ذاك الموبايل راح أيس من عنده والله، لأن ماكو لحد الآن ما لاقي له شاشة. واني جاني رمضان أريد أسوي مثلا فيديوهات شي، يعني والله ما أقدر لأن ابني يريد الموبايل يلعب وأني أريد أصور دائما. فما جاي أقدر. فقلت لزوجي جيب لي موبايل شلون ما كان يعني أدبر بيه نفسي. والله بالأقساط إن شاء الله كل شهر أحاول يعني أعطي مبلغ
وإن شاء الله رب العالمين يقدرني وأقدر أوفي بسرعة وأرتاح من عنده، لأن أنا صراحة ما أحب الدين، أضوج من الدين، بس واحد شو يسوي، اللي يقدر عليه يسوي أكيد. وهنا أكيد نغسل الدجاج كلش، وخاف بيه مثلا باقية هيجي الشغلات نطلعها أكيد. بعد تعرفون انتم الدجاج لازم كلش ينغسل على مود يطلع من عنده الدم، وهو هاي الشغلات اللي تسوي زفرة وهيجي. طبعا أنا الدجاج ما يصير عادي يزفر لي، أنا أغسله عادل وأنظفه عادل، ما أخلي أي شغلة تسوي زفارة بي، ولهذا السبب ما يصير عندي زفر الدجاج الحمد لله والشكر. فهنا أنا هم حبيت أشوفكم روتيني بمسواق رمضان، وشون يعني أفرز الشغلات مع رمضان. أنا الصراحة يعني ما أسوي تفريزات مثلا كبة ومثلا هيجي شغلات، لأن الصراحة احنا ما نسوي كبة وهيجي شغلات برمضان. اي بس راح اسوي يمكن كبة تمن بس على مود اخليها يعني للسحور وهيج شغلات، لان احنا متعودين يعني مثل ما تقولون احنا متعودين برمضان مثلا تشريب نسوي، مثلا مرقة وتمن، مثلا مطبق، مثلا اي شي نسوي، مثلا شوربة. يعني هاي الشغلات كلها نسويهن يوميات، فما يحتاج بعد تفريز وهيجي. يعني هو اكو بنات يتفرزن وهاي لان هم عادي، يعني مثلا بالفطور ياكلون مثلا كبة او شغلات يسوونها مثلا ويا الفطور. احنا لا والله الصراحة متعودين على المرقة والتمن والمطبق وهاي الشغلات بعد والتشريب، يعني هيك متعودين. فلهذا السبب يمكن بس راح افرز بس كبة مال تمن اجوز، يعني يمكن افرزهم بس على مود السحور همين، لان حتى سحوراتنا احنا يعني راح ان شاء الله همين اشارككم السحورات شو راح اسوي. طبعا احنا اجبان بس يعني ما نحب يعني بس الاجبان الصراحة على الفطورات العفو على السحور. فمعناتها اسوي وياها مثلا بوتيتة قلي او طماطة او بيض او هيك يعني شغلات نسويها برمضان. وان شاء الله اي شي اسوي ان شاء الله اشارككم، وان شاء الله همين حلويات دا اسوي راح اجمع لكم فيديو بس حلويات ان شاء الله، اي حلويات اسويها راح اصورها واشارككم فيديو، يعني اسوي بس الانواع الحلويات الاقتصادية السريعة، يعني هيك الشغلات البسيطة اسويها وياكم حتى شنو، حتى يعني مثلا اللي موجودات عندكم بالبيت، الشغلات اللي موجودة، الاشياء الموجودة، يعني ما راح تكلفكم هواي شغلات. ان شاء الله اشارككم هاي الشغلات البسيطة، لان انا ما احب يعني اكو ناس تسوي مثلا اشياء تعجيزية، مثلا اكو شغلات ما موجودة عندك بالبيت او هاي. اي يعني واحد يسوي اشياء بسيطة وعلى قد اخو، ما واحد يسوي اشياء ما يقدر يسويها، او اشياء مثلا ما عنده، يعني اللي كل من يقول لك كل من يمد رجليه على قد غطاه. وهنا اقولكم لا تنسون باللايك واشتراك، ودمتم في حفظ الله ورعايته. مع السلامة، باي باي.